حبابي وليت لكم اليوم بو une recette كيما عودتكم facile à faire. اليوم on va essayer de préparer une quiche aux épinards et au camembert. C'est une recette très facile à faire. اليوم كاين une petite nouveauté. اليوم تجيو معايا نروحو نقضيو les ingrédients اللي يخصوني. Donc restez avec moi. Donc pour préparer la tourte تاعنا تاع السلق لازم نشري السلق. دونك هنايا حنشري هاد الساشيات تاع السلق هاذيك سون نيتوايي بروبر مغسولين. شوفوا حتى واجدين. كاين بليزيور سورت تاع السلق. انا جو شوازير سلا هذا اللي ما نشريها. هاذيك دير 1 اورو 1,15 فوالا فيها 300 غرام. Je sais pas si on a besoin de deux. Voilà. نزيدو نروحو نحوسو على الكاممبير. دونك نروحو نشوفو الكاممبير ولا كريم فريش. فوالا نستناو نحوسو على الكاممبير. شوفو دونك هاوليك الكاممبير كاين بليزيور. جو choisir celui-là. Voilà le rayon تاع لي كريم فريش. عندنا توت سورت دو كريم فريش. فوالا شوف واش كاين. انا مثلا نوتيليزي هادي سله. فوالا اون فا بروندر هادي اليوم. دونك دينا الكاممبير دينا السلق دينا لا كريم فريش. فروماج رابي عندي في الدار. اي بور بريباري لا بات تانيك عندي. دونك ريستي افيك موا ندخلو للدار بور لا بريباراسيون. Donc voilà خاوتي راني قضيت كاع ce qui me manquait à la maison. On va rentrer à la maison, on va préparer la tourte تاعنا تاع السلق. Et restez avec moi. شوفوا الحال شحال راهو شباب اليوم ما شاء الله فريمون حال روعه. راهي اليوم في 17 دوغري شميسه. دونك Voilà, donc restez avec moi. On va rentrer à la maison. On va préparer notre quiche aux épinards. Elle est très bonne, très légère vers Ramadan. Voilà. Donc rendez-vous à la maison. نقول لكم à tout de suite. Donc ولينا للدار. Voilà, on va essayer de préparer ensemble هذيك la tourte تاعنا تاع السلق. Pour ça, il faut préparer une pâte brisée. La première des choses, on a 250 g de farine, 125 g de beurre, un jaune d'œuf, une pincée de sel, et le masroun, ma défi. Voilà. Donc on commence par mettre la pincée de sel تاعنا هذيك. نحركو هادية هكا. ونحطو هادوك لي مورسو بور تاعنا. لو بور تاعنا يكون دايب. فوالا نسيو نخدموها حتى تولي ان بو سابلي لا بات تاعنا. فوالا هكا. دونك هاي لا بات تاعي هادي سابلي. نديرو ان بتي ترو لهنا. نديرو هذاك لو جون دوف. دونك هاي لا بات تاعي زدت لها هذاك الجون دوف. فوالا دوكا نحطو غير بالعقل الماء. الماء قلت لكم دافي ونلمو حتى وين تتلم لنا لا بات. نحطوها ومن بعد تيكفي الماء ليمونتير ونحطوها في الفريجيدير بوندون مينيموم 30 minutes. الساعه. C'est tout. Ou la pâte تاعي elle est prête. Donc voilà حبابي la pâte تاعي راهي واجده. نديرها نغطيها بفيلم اليمونتير ونحطها في الفريجيدير pendant 30 minutes minimum. 30 minutes. Donc restez avec moi pour préparer la farce. Donc voilà راني وليت pour préparer la farce تاعنا تاع les épinards. حطيت المقله ديالي سخون. درت un peu de beurre, un peu de l'huile, voilà.
on va essayer de faire revenir les épinards تاوعنا غير في هاد ندوبوهم غير بالعقل في هاد لو ميلونج تاعنا. هاك لي زيبينار عاود شلتهم هنايا غسلتهم نخليهم غير على بتي فو يدبلوا. فوالا نغطي عليهم. فوالا هكا. فوالا دوك غير بالعقل يطلقوا روحهم يدبلوا لي. فوالا هاو السلق تاعي هاو تقلى بيان داب كامل. نزيد نحط له شويه فيونداشي. انا قليتها بالبصل درت لها الملح والفلفل الحل طيبتها بيان كيما ديروا لا فاص تاع البوراك. هاي ليك نزيد نخليها معاها. نزيدو شويه لي زيبيس نديرو شويه فلفل الكحل والملح. ما نديروش بزاف الملح باسكو ديجا التقليه ديالي تاع لا فيوند هاشي درت لها انايا لي زيبيس. فوالا بعد ما تقلى لي السلق هذاك مع لا فيوند هاشي هاوليك نشف لي كامل راكم تشوفوا. انا نزيد نرمي لا كريم فريش تاعنا لا كريم ليكيد. فوالا دائما كي تكون لا كريم ليكيد ولا ندير دائما اون كويير تاع لا موطارد باش نحي شويه لودور تاع لا كريم فريش. نعمل شويه لا موطارد نحركو كلش. نعملو لا كريم فريش ما تقعدش طيب بزاف لا كريم فريش. هاي ليك نعمل شويه فروماج رابي عليها. الرائحه راهي ما شاء الله. واو الميلونج هذاك جا روعه. لا فارس تاعي راهي واجده. فوالا ما شاء الله الريحه راهي روعه فريمون. دونك اون فا ايسيي دو بريباري لا بات. اقعدوا معايا بور فوار لا سويت حتى نحطوها في لو فور. نسيو نحلو لا بات تاعنا هكا. فوالا ونحطوها في لو بلا تاعنا ابري كون لا بوري هذاك لو بلا باش ما يبسلناش. دونك فوالا هاي لا بات تاعي نكملو نصبوها. ونديرو الحشو تاعنا. دونك فوالا نكملو نحطو لا فارس تاعنا. هايلي كبير ان كوتي هابط. دوكا نفرشو ليها هذاك الكامونبير من بعد يذوب عليها يقول لي هذاك لو غو لو ميلونج هذاك يجي مانيفيك اونتر ان فروماج فور وانتر لو ميلونج اللي عندنا تاع لي زيبينار. On va badigeonner. نديرو ان جون دو ندوزو ليها كامل باش تحمر لي. ما نساوش نعملو ان بو دو فروماج رابي الفوق هكا. on va enfourner à 180 degrés. le four ديالي
préchauffer, bien sûr. Restez avec moi. Voilà. طيبنا لا بات وتحمر لي بيان من الفوق. فوالا دونك هذه هي لا طوست تاعي تاع السلق. نقدروا نديروها بالدجاج، نقدروا نديروها غير بالسلق وحده بلا ما نديرو فيونداشي كيما نحبو حنايا. سي تري تري بون، تجي ما شاء الله لو غو هذاك يجي روعه. فوالا نديرو من لي كوتي هنايا باش يحمروا لي بيان هكا. Donc la tourte تاعي واجده، نحطوها في الفوق. Donc restez avec moi pour voir le résultat. Donc voilà le résultat. La quiche تاعي elle est prête à être servie. الريحه راهي ما شاء الله جات bien dorée. الكامونبير هذاك داب كامل عليها. لا كيش تاعي راني قطعتها جات ديليسيوز. لا بات جات هايله. لو ميلونج تاعنا كامونبير مع لي زيبينار جا جوست تري تري بون. واش نقول لكم، j'aimerais bien que vous essayiez هاد لا recette. Elle est facile, légère pour Ramadan. Et il a عجبتكم la recette bien sûr, n'oubliez pas de me liker et de partager la vidéo. نقول لكم à bientôt pour une recette facile à faire de Nez.